السلام عليكم حبابي، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم واحد الحاجه اللي بسيطه، واحد الشلاطه اللي صحيه وبسيطه جدا، ولكن هي غنيه صحيه مناسبه للناس اللي كيبغيو يحافظوا على صحتهم، وطريقه هي متناول الجميع. يعني ماشي انا اللي اختارتها ولا شي حاجه، ولكن درتها وبغيت نشاركها معكم باش تشوفوا الطريقه ديالي في الاكل وفي العنايه بالبشره. ضروري خصنا نهتموا بالاكل ديالنا الا بغينا تكون عندنا البشره مزيانه وصافيه. ضروري ما خصكم تهلاو فيها بالاكل بالاغذيه الغنيه المتوازنه، ونتمنى تكونوا تفهموا القصد ديالي وتكونوا نتوما معايا في الرأي ان الاكل المتوازن هو السر ديال البشره وديال الجمال ديال الشعر وديال اي حاجه. الاكل اللي فيه الاغذيه المناسبه الغنيه بالفواكه والخضر هما اساس ديال الجمال. الا بغينا البشره ديالنا تكون مزيانه وصافيه، ماشي ضروري نهتموا غير بالكريمات والوصفات، ضروري خصنا نهتموا بالجانب ديال التغذيه. المهم انا هنا خديت الخضره غسلتها ونشفتها، عقمتها بشويه ديال الخل، ومن بعد نشفتها وبديت كنقطع فيها. انا خديت حبه ديال الخس قطعتها، ومن بعد نص حبه ديال الفلفله صفراء حتى هي قطعتها، ونص حبه ديال الفلفله حمراء، ونص حبه ديال الفلفله خضراء. المهم 3 ديال الالوان. المهم اللي عندكم، الا عندكم غير صنف واحد راه كافي. انا غير كانوا عندي ودرت بهم شلاطه. المهم ممكن تستعملوا اي نوعيه ديال الفلفله واي لون ديال الفلفله. المهم الهدف اننا ناكلوا الخضره طريه. المهم قطعتها قطع عشوائيه، ومن بعد ضفت واحد ما يقارب واحد زلافه او علبه ديال الطوماط سوريز، او مطيشه الكرزيه، طماطم الكرزيه ما عرفتش. المهم مطيشه صغيره، حبات ديال المطيشه حبه. المهم قطعتها وضفتها للشلاضه ديالي، ومن بعد ضفت بصله متوسطه صغيره ديال البصله حمراء، قطعتها حتى هي القطع عشوائيه متساويه. المهم التقطيع وطريقه التقديم كيبقى الاختيار ديالكم. انا درت هذا الشيء وشاركته معكم. المهم خلطت هذيك الخضره ملي قطعتها، غادي نسمها بشويه ديال الملحه، او غادي نصايب صوص على شكل شويه ديال الزيت ديال الزيتون، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال الاوريغانو او الزعتر. ومن بعد غادي نضيفها شويه ديال العصير ديال الحامض او الخل. المهم خلطتهم، من بعد غادي نضيفهم للشلاطه. وهنايا كتشوفوا معايا خديت الجبن ديال الفيتا قطعته، ودرت ليه شويه ديال زيت ديال الزيتون وشويه ديال اوريغانو الزعتر. سمحوا لي كتخرج لي هاد الكلمه شويه ديال الزعتر اللي حكيته شويه بيديا. ومن بعد خلطته، وهكا كيبقى منسم. اي جبن ممكن تنسموه بهذه الطريقه هذه. هو اصلا الفيتا كيتباع بهذه الطريقه هذه، منسم بشويه ديال الزعتر مع الزيت ديال الزيتون. المهم غادي نضيف الصوص ديالي للشلاضه، غادي نحركها ونزيد لها الزيت ديال الزيتون، ومن بعد غادي نضيف لها الزيتون الاسود، الزيتون الكحل. هنايا درت انا معلب، الا كان عندكم طبيعي من الاحسن. الزيتون اي بغيتو الخضر او الكحل، المهم اللي كيعجبكم. ودرت عاوتاني زينتها بداك الجبن ديال الفيتا. انا وصلت معكم للنهايه ديال الفيديو. هكايا ساليت الشلاطه ديالي، نتمنى تعجبكم وتجربوها. والفكره اللي بغيت نوصل لكم هو اننا ضروري خصنا نبقى ناكلو كميه كبيره ديال الخضره اللي تتكون طريه، ماشي ضروري تكون مسلوقه او لا دايرينها البخار. احسن اننا ناكلوها هكا طريه. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى الاعجاب ديالكم. السلام عليكم، حتى الفيديو الماجي ان شاء الله.